ويعني انا مهما قلت عن قد ايه الضيف اللي معايا، يعني عارف انت في ناس بتتفرج عليها كده انت بتحس ان الناس دي صحابك، او بتحس انه مستحيل الشخص ده يكون شرير بره الكاميرا، هو زي ما بيطلع كده تلقائي زي ما بتلاقيه لا يا شخصية عم انا الشرير، لا انت انت مش مش عارف. ما حدش هيصدق. مستحيل. مستحيل. يعني ازيك يا منعش في الاول، ويعني ولا نقول ازيك يا استاذ احمد، استاذ احمد بقى. ايه لا يا باشا، لا لا، صعب منعش الموضوع. تمام. وانت وانت اقول لك عبد لا الرحمن لا ولا لا اقول لك لا, لا. ايه؟ احنا مش عمرنا الدرجات دي. اقول ايه انت طيب؟ انت ايه الاخبار؟ الحمد لله يا والله يا كله رب مية دايما مية. منورنا في البودكاست المتواضع بتاعنا. و هو انا مبسوط صراحه بموضوع ان احنا ما بنتصورش، عارف انا قاعد بقى صح براحتي في البيت، فاهم؟ صح مش الموضوع ما فيش بقى مش مسرح يعني ولا بس فاهم. تيشيرت يعني مبهدل عادي. انت عايزه. يعني مثلا لما بتطلع في فيديوهاتك بقى الموضوع مختلف، ما هو نفس الطقم يعني فاهم. يلا يلا. يعني بتقول الكلام ده للناس اللي هي ما بتتفرجش على فيديوهاتك مثلا. بس ودي كانت نهايه شكرا. البودكاست النهارده. هيبدأ بقى يوجه لنا الوش التاني بقى. ايوه ايوه. طب خلينا نبدأ الموضوع بسرعة. طبعا الموضوع ده اكيد جالك كذا كذا كومنت على الموضوع ده صح؟ والله انا بحب التيشيرت يعني انا طول عمري بقعد احتاس في التيشيرتات صح؟ ومش عارف البس اجيب منين ولا الاقيش مقاسي، والراجل يقعد يقول لي 2 اكس 3 اكس يقعد امم مذهول. فانا لقيت في محل كده معين، مش عشان بقاش اعلان، بس هو بروح هناك هو التيشيرت بيزك اسود مقاس 6 فاهم، فبس هو ده، فبروح بقى ايه اشتري منه 4 5 هات 12 6. دستة. ما انا بعمل كده ايوه ايوه. فعلا. اه. بس والله تعرف يعني ده بس بقى يعني خلاص انا بقيت متعود ان هو يعني النظرة الاولى مثلا لاول ثانيتين انا خلاص بقيت فاهم اللوكيشن ده بالوضع ده باللبس ده ايوه منعش خلاص فاهم. اكيد بابتسامتك ايوه ايوه. العظيمة طبعا. ده حبيبي حبيبي احنا قبل تسلم. ما نبدا صحيح نسينا نقول موضوع الايام اللايك وسبسكرايب وفولو والكلام، معلش على اليوتيوب بقى فلازم الكلام ده. اه يا جماعه الراجل ده يا جماعه ظبطوه يا يا جماعه عشان حوار خاطر انا ده يعني لايكات بقى وسبسكرايب بالهبل. ده ريت. تمام، عايزين الفيديو ده يوصل ل ايه 50,000 ده؟ لايك ثانية ان شاء واحدة، الله. مش هنا. انا مقدر والله ان الكلام ده بيحصل عندك. يا باشا ان شاء الله يا عم، قدها الناس قدها ان يا شاء الله عشان بسم نموت. الله تمام انا تمام معايا. انت عامل ايه في البداية؟ ويعني معلش خدناك مرة واحدة سخنة كده، ويعني حقيقي انت منورنا. وخلينا نبدأ بقى يعني بأول سؤال او بتاني سؤال، بس خلينا نبدأ من الآخر بقى. ويعني هنسألك سؤال ممكن يكون صعب شوية. هل منعش صعب. بعد الحمد لله المرحلة الكبيرة اللي وصل لها دي كان يتوقع اللي وصل له ده من البداية خالص؟ هو انا مش متوقع اي حاجه من اللي انا فيها دي دلوقتي امم اصلا يعني، ولا حتى اصلا المسار ده من ال يعني لو انت جيت مثلا من 3 سنين، واحد صاحبي مثلا من 3 سنين ما شفتوش وجاء قابلني النهارده فقال لي ايه اخبارك، فقلت له مثلا دلوقتي انا عندي قناه اسمها منعش وبعمل فيديوز وعندي حوالي 2 مليون فولوور، بعمل تجارب عن الاكل ومنتجات، هيقول لي ايه اللي انت بتقول ايه؟ فاهم قصدي؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ يعني يعني فاهم فعلا قصدي؟ للدرجة دي الموضوع كان بعيد خالص كده عنك؟ ايوه تماما. ان انا يعني هو انا اصلا كنت بقالي مثلا 10 سنين بسعى في حاجات كتيرة، بحاول الاقي امم نفسي في حاجة اللي انا اكمل فيها يعني فاهم. فما بين الاسنان وما بين التصوير الفني وما بين تصوير البيزنس وتصوير الاكل بقى والمنتجات وتصوير الاسنان وتصوير امم الدكاترة والعيادات والكورسات الفوتوشوب وبتاع وبعد امم كده جت الكورونا. ف ففي كده حاجة نورت كده، كانت بدايتها مع عمرو الشريف لما طلعت معاه، يعني بقدم له تحية من البودكاست بتاعتك. لا طبعا اكيد. آه، ف فجات لي فرصه معاه كده، طلعت فكان طب في انت رد اصلا فعل. تعرف عمرو شريف منين؟ هو عمرو يعني نسيب يحيى، ويحيى اصلا اخو صاحبي يعني كان اخو يا صاحبي. معرفة بعيدا يعني عن اي هو حاجة يحيى صح. اصلا دلوقتي هو يعني صاحبي، وانا اصلا اوريجينالي انا صاحب اخوه الكبير اللي هو دكتور سنان برضه زي يعني اه فاهم. فسبحان الله يعني، فمنه من يحيى نسيب يعني متجوز اخت عمرو فقال لك فعرفت. جرب يعني. لا هو كنت انا بقى عرفت عمرو عن طريق يحيى، وبعد فتره امم يعني
حكيت القصه دي كذا مره يعني. كان عمرو كان عايز يشتري الكاميرا اللي هي نفس الكاميرا اللي معايا دي بالظبط يعني. فانا قلت له بدل ما تشتريها هاجيلك ونصور بيها يعني، بحيث تتاكد ان هي الكاميرا تمام وكده. فبس فقال لي طيب ماشي. فروحت له وجينا بقى عشان نجرب الكاميرا. فهو كان فاهم ان انا جاي على اساس ان انا هصور معاه حلقه، مش ان انا جاي عشان اصوره من ورا الكاميرا يعني. فبس فقعدت جنبه. كانت حلقه الكيتكات ديت، الكيتكات اليابانيه. وكان في رد فعل بقى مش طبيعي يعني في الكومنتات من الناس طبعا يعني. طبعا يعني انت تقريبا يعني من اكتر الضيوف اللي طلعوا مع عمرو شريف. طبعا طلع معاه ناس كتيره جدا، بس من اكتر الضيوف اللي طلعوا مع الناس كانت كلها في الكومنتات احنا عاوزينه تاني، عاوزين فيديوهات تانية، عاوزين الضحك والهزار ده. ما هو الحمد لله يعني، هي كانت من عند ربنا دي يعني سبحان الله. وبعد كده طلعت معاه كذا حلقه تانية. وبعدين بقى بدأ الموضوع يجي في بالي يعني. هو انا كنت ساعتها عندي قناه تانية ولسه موجوده يعني، وهرجع لها تاني قريب ان شاء الله. قناه منعش استوديو. فكنت عايزه يعني فانا انا اتشهرت في الشارع اصلا، والناس حبتني بالمحتوى اللي هو مع عمرو. فقلت يعني انا هاجي عند اتعرفت بالمحتوى ده والناس حبتني بيه وكل حاجه، واجي عند ان انا بقى ده يبقى شغلي واقول لا، ما هو مش منطقي يعني. عارف اللي هو انا واخد كل الباكج ما عدا ان هو يبقى شغل يعني، فاهم؟ ما عدا الفلوس من الاخر يعني. فاهم قصدي؟ اللي هو يعني ما مش منطقي يعني. حتى كنت لما الناس حواليا مثلا كان في ناس سبورتيف وناس مش سبورتيف. فالناس اللي مش سبورتيف كنت بقول لهم يا جماعه يعني انا الناس بتسلم عليا في الشارع بتقول لي مش انت صديق عمرو شريف؟ ما حدش عارفني يعني غير من ده. فانا يعني خدت كل حاجه من الموضوع وجيت عند الفلوس اقول لا يعني مش منطقي. فاهم قصدي؟ بس فده اللي خلاني يعني اقول طب ما اجرب اعمل قناه وادخل في الموضوع. وسبحان الله كان في نجاح مش طبيعي يعني. طبيعي هي دي بقى الفكره. وانت منش يعني بحييك على حاجه ذكيه كمان. انت خدت سكه يعني ما كانش لسه ساعتها الموضوع ده في الناس، ان انت حتى مش مجرد ان انت بتطلع النهارده هنجرب منيو مش عارف كذا، مش هنجرب منيو مش عارف. لا، انت بدات تعمل فيديوهات مثلا جديده، حاجات مجرد انها 3 دقايق 4 دقايق بجيب منتج غريب واجربه وبشوف رد فعل. فاهم الحاجات اللي هي الخفيفه دي اللي ما كانش برضو حد بيعمل نفس المحتوى ده. انت فكرتها بذكاء برضو. ما بص انا يعني كنت بشوف نقط القوه اللي عندي وبناء عليها كنت بعمل المحتوى. يعني انا مثلا الناس على فكره انا متاكد 90% منهم بيتفرجوا اصلا علشان يضحكوا. تمام. ايوه. مش مثلا يعني مثلا مش ويضحكوا على ضحكك كمان. بالظبط. فممكن الناس مثلا مش ما كنش انا اعظم، وانا مش خالص يعني مش اعظم فود ريفيور في الدنيا، وممكن انا عندي نقص في حاجات كتيره جدا في الحته دي، ولكن انا بيهمني ان الفيديو يبقى كوميدي. فحتى وانا بفكر في افكار المحتوى يعني لازم ابقى انا عارف ان الفيديو ده هيجيب ضحك، لازم هيحصل مواقف فيه هتجيب ضحك، لو مش هيجيب ضحك مش هعمله. فاهم قصدي؟ وساعات كنت انا بتزنق كده في محتوى فبعمل حلقات ريفيو صريح قوي، فباجي بعد كده اقول لنفسي لا مش ده الاتجاه اللي انا عايزه قوي. حتى بدأت مؤخرا ادخل في سكة التحديات شوية برضو، وعملت فيديو كده اسئلة، وعملت حلقة بتاعت الاندومي. يعني بحاول ان انا برضو نوعا ما اعمل الحاجة اللي الناس مستنياها، ان هي الناس هي عايزة تشوف ضحك بشكل اساسي، فهو ده اللي انا اديه لهم يعني. دي حقيقة. طب انت بتبقى اكتر الفيديوهات اللي انت بتبقى حابب تعملها يعني بعيدا عن اللي بيعجب الناس قوي؟ ايه اللي انت بتبقى مبسوط فعلا وانت بتسجل؟ ما هي الحاجة اللي يعني انا واحد من الناس يعني ساعات بتفرج على نفسي وبقعد اضحك اقول يا ابن الذين انت ايه اللي انت بتقوله ده يعني انا نفسي يعني في ناس كتير تقول لك انا ما بحبش اتفرج على نفسي، بس انا بتفرج على نفسي بقعد اضحك جدا، لان انا ما بعملش اكتر من اللي انا نفسي اشوفه على النت. يعني انا قاعد على النت زي الناس، فبشوف حاجات كتيره فيك وحاجات كتيره استظراف وحاجات كتيره هبل، فبتخنق زي الناس، بتنفخ يعني من اللي انا بشوفه. فانا ما بعملش اكتر من اللي انا نفسي اشوفه. فلما بتفرج على نفسي ببقى مبسوط من نفسي، يعني مبسوط بصانع المحتوى اللي قدامي ده، اللي هو بيعمل حاجه فعلا حقيقيه. وفي حاجات يعني يو كانت فيك ات، يعني فاهم؟ مستحيل الشخص اللي قدامك ده يكون بيمثل او كده. طبعا كفايه جزء اللي انت بتعمله مع عيلتك في ورا الكاميرا ده. يعني
ده اصلا 100% طبيعي. مفيش حاجه اكيد. ممكن تكون مصطنعه في كده. وفي اطفال، فانا لو انا مثلا همثل فاكيد الاطفال مش هتعرف تمثل، انت فاهم اه قصدي الموضوع. اي فانا يعني وانا بقى محافظ على ده يعني بشكل انت ما تتخيلوش. يعني حتى انا اوريدي ممكن متاخر في موضوع اللي انا اعمل مثلا شغل مع براندات وكده، لان انا دايما لما بلاقي الموضوع هيدخل فيه فلوس غصب عني هيأثر على المصداقية من غير ما اقصد يعني. حتى لو طبعا حاولت على قد ما اقدر ما بعرفش. طبعا دي فحتى حقيقه. فما بعرفش اعمل مثلا اعلانات او كده، لان الناس هتحس، وانا مش حابب كده يعني. مش حابب ان انا يعني انا بالنسبة لي اهم حاجة هي ان الناس تبقى شايفة منعش كده طول الوقت على حقيقته، على طبيعته، بتلقائيته. صح مش عايز حاجة تغير ده ابدا يعني. صح صح. طب يعني بذكر الجزء بتاع العيله يعني، انت تقريبا الاسره كلها بتبقى واقفه ورا الكاميرا وانت بتسجل تقريبا، او اللي احنا بنلاحظه فاهم، بيبقوا قاعدين مستنيين يشوفوا التجربه دي هتطلع ايه، حلوه ولا وحشه ويدوقوا يعني. احكي لنا عن الجزء اللي انت بتبقى مهتم قوي ان الاسره كلها تيجي تشاركك الفيديو من ورا الكاميرا، بس بيبقوا موجودين يعني. هما مش طول الوقت يعني، هما داخلين طالعين يعني بس اه ممكن ساعات مثلا في حلقات بيبقى هما طول الوقت موجودين، لان مثلا بيكونوا هما اللي محضرين الحلقة مثلا، فعايزين اه يشوفوا مثلا رد الفعل، او مثلا انا اكون ممكن مغمض عيني في حاجة معينة، فهم هيدخلوا مثلا يحطوا الحاجة وبتاع. امم بس بحاول يعني ان انا مش طول الوقت موجودين ورا الكاميرا، بس لما بيكونوا موجودين طبعا بيبقى فيه بقى من ورا الكاميرا رياكشنات. بتحس ان يعني ايه، يعني رد الفعل المشاهدين بيجي لي يعني من لايف قدامي منهم اه ورا الكاميرا يعني. خصوصا لما اكون بعمل حاجات مثلا وصفه ولا حاجه وبعك الدنيا، فتبقى مراتي قاعده امم بتلطم ورا الكاميرا عايز تدخل ايه تعمل هي الحاجه، شايفه ان انا بعك الدنيا وقاعده متعصبه ورا الكاميرا. بس خلاص انا بقعد اقول لها بس انا قاعد بشتغل، سيبيني انا دي قناتي كده يعني. طب انت ايه اكتر وصفه من كل بقى الوصفات اللي انت عملتها دي انت ندمت على اليوم اللي انت فكرت ان انت ممكن تعملها فيه؟ والله بس الحمد لله انا ايه يعني، بقول لك المحتوى عندي في القناه بسيط، فانا اصلا لما الحاجه بتفشل الحلقه اصلا بتنجح جدا، فبقيت طبعا ده بنبسط. كفايه ده كفايه موضوع التلج اللي انت تحطه على النار يسوي البيتزا ده. ده لوحده كان كارثة. بس وانت بس قاعد انا تسال بجد، نفسك طب انا حاطط مكعبين ولا المفروض احط تلاته؟ بس انا بجد يعني عشان في ناس بتشك ان انا بتعمد اعمل ده. والله مش بتعمد اعمل ده، انا ببقى داخل لا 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 ده هو ونيتي باين. ان انا اه عايز انجح والله كل مره، بس هو فشل ده من عند ربنا الحمد لله. القبول دايما عندك. والله لا، الحاجات اللي بتفشل بيبقى فعلا انا حظ يعني. لو مثلا منتج يعني، أنا لسه مصور دلوقتي حلقه ممكن هتنزل بكره، ما اعرفش البودكاست ده هينزل امتى، بس هي بالنسبه لي انا هتنزل بكره ان شاء الله. جبت اه لانش بوكس بيسخن الاكل، اه فما لقيته بيسخن الطبقه اللي تحت بس. يعني انت لو حاطط بس شريحه رز كده هتسخن، بس لو حاطط طبقه تانية فوقيها مش هيلمسها اي سخونيه. فاللي هو انا اصلا مالي، طب انا جايبه وعايزه يشتغل طلع بس هو طبقه واحده بس. هو بيسخن اللي هو اللي على الارض بس، فاهم اللي هو بس طب خلينا نقول سؤال تاني. طب ايه اكتر تجربه انت عملتها وانبسطت قوي انها ظبطت كده فاهم، وبقيت مكمل عليها حتى بعد الفيديو يعني؟ تجربة يعني مثلا مطعم جربته مثلا قصدك ولا ايه؟ لا في الحاجات اللي هي الغريبه اللي هي بتاعت منتجات محدش ممكن محدش يجربها تاني اه والراجل ده جاب مش عارف ترجيتين وعملهم. والله تقريبا ما فيش حاجة يعني كلها ما تنفعش صح. يعني تقريبا احنا في البيت عندنا في جهاز الفشار موجود بيستخدموه مم. ده. في بتاعت البطاطس دي طبعا حد يقدر بتاع جهاز تقطيع والله بص، البطاطس. بتيجي بعد كده تلاقي ايه يعني مجهود اصلا ان انت تقعد بقى تطلع وتغسلها وبتاع، فاللي هو ايه لا يعني. وانت في الفيديو ده قمت جهاز تقطيع تقشير البطاطس وجهاز لتسويه البطاطس. ايوه ايوه رحت عامل اللي هي اللي في الاخر محمد سامي وبتاع. لا خليني برضه اسالك سؤال تاني. يعني هو ده بيسالوه للناس بقى اللي اتشهرت بقى، والناس اللي وصلت بقى لقمه المجد وكده. ف اوكي. يعني انت بالنسبه لك بقى موضوع تغيير الكارير شيفت بقى وانك رحت مجال تاني خالص انت ما كنتش اصلا متوقعه. فانت ايه اكتر حاجه بقى فرحتك في الموضوع ده؟ يعني ايه الحاجه اللي فعلا بتقول انا فعلا انبسطت انا فعلا انبسطت بالشعور ده، فعلا انبسطت بالموضوع ده؟ انا مبسوط ان انا بعد السنين دي يعني اثبتت نفسي ان انا
يعني الحمد لله بكرم ربنا كان عندي نظرة ان انا يعني انا شايف نفسي، كنت شايف نفسي في حاجة في الكرياتيف فيلد بشكل عام. ما كنتش عارف ان هي اليوتيوب، بس انا طول عمري مش شايف نفسي قوي كمثلا دكتور سنان فاتح سناتر. وما هو دايما الدكتور الناجح ايه بيبقى عنده عياده بعدين بيفتح سنتر ويفتح فروع وبتاع، ما هو هي كده يعني فاهم. انا ما كنتش شايف دي، انا كنت شايف نفسي مثلا اجمد فوتوغرافر في الوطن العربي، اجمد مصور فيديو في الوطن العربي، شايف نفسي جدا كده وبسعى لها. بس وكل اللي حواليا ما ساعتها ما كانوش شايفينها خالص يعني، وما حدش فعلا فاهم. فعلا فعلا هو فعلا مناقشه. انت المفروض دكتور سنه يعني جايب كام في الثانويه العامه؟ انا معدي ال 100% بالمستوى الرفيع، كنت بره ايه مصر. ده ايه ده في المفاجاه دي يعني ايه معدي ال 100%؟ وعاوز ايه تاني؟ نجاح ايه اللي كنت بتدور عليه بعد ما قفلت ال 100%؟ نجاح ايه؟ ايوه يا عم، ما هو بقى ونفسك تنجح امال لو ما كانش نفسك. ما هو والله بس الثانويه العامه دي الناس عامله منها حوار، وهي فعلا ما بتحددش حياتك خالص يا 101% ولا 102% كده. ايوه صح. يعني انا اسف للناس اللي بتسمع ان انا سالت السؤال ده واحنا داخلين على امتحانات. انا اسف برضه والله. الموضوع ده يا جماعه مش ده العادي، فاهم؟ ايوه ساعتها كان في مستوى رفيع بقى وكلام من ده، صح؟ ايوه بالظبط. هو اللي بيعلي ايوه انا كنت جايب 60% صح. يعني خلينا نكمل ازاي. يعني انت اصلا يعني داخل يعني كليه من كليات القمه، فانت يعني بالنسبه لك يعني في ناس اصلا بتسعى انها تخش في الموضوع ده، فانت كنت داخل له وبتقول لا انا مش شايف نفسي كده، انا شايف نفسي في حاجه انا بحبها. انا ببص يعني المشكله ان انت ايه بتدخل برضو وانت يعني على كلمه، يعني الواحد برضو كان من السطحيه، وزمان برضو ما كانش فيه نت مثلا، ما كانش فيه ناس مثلا بتدخل على جروبس مثلا تقعد تكتب مثلا خبراتها في الكليه. لا انت كنت بتسمع مثلا يقول لك ايه دكاتره السنان ديت تكسب فلوس حلوه، والكليه طب اسنان مش صعبه زي طب، فانت تبقى دكتور بس في نفس الوقت ايه ما تبهدلتش قوي زي طب، وهتكسب فلوس كتير وتبقى برنس. فاهم قصدي؟ بس هو الموضوع فعلا ما كانش بالبساطه دي خالص. والكليه فعلا صعبه، وبعد كده كمان دلوقتي الزمن بقى صعب كمان، وبقى فيه كمان كليات خاصه بتخرج برضو دكاتره سنان كتير جدا في السنه، فبقى انت فعلا انت الفرص اصلا قليله يعني. وانت عشان تبقى دكتور دلوقتي محتاج تفتح عياده. يعني دلوقتي في الزمن اللي احنا فيه ده انت محتاج لك 2 مليون جنيه ولا حاجه عشان تفتح عياده فعلا محترمه تقدر تشتغل فيها شغل فعلا اللي هو الصح يعني. بس في الشغل بقى اللي هو الشعبي بقى واللي هو كده، بس للاسف ده مش الشغل الصح، بس هو ده اللي مناسب مع المجتمع دلوقتي. فانا ما كنتش حابب يعني ما حبيتش الشغل ده، من النوع ده من الشغل ما حبيتهوش خالص. طب وقعدت قد ايه تسعى بقى في الموضوع ده انك لازم تبقى حاجه فاهم؟ انا ما هو انا بص نفسي هنا انا متخرج من 10 سنين ولا قد ايه؟ انا متخرج 2011 و2011 هي نفس السنه برضو اللي انا عرفت فيها التصوير لاول مره، يعني حضرت محاضره كده وحبيت التصوير، فقعدت من 2011 ل 2018 شغال الاتنين مع بعض جنب بعض. يعني شغال في الاسنان ورحت التكليف واسيوط وقعدت هناك سنه، ورجعت هنا اشتغلت في اماكن شعبيه وفتحت عياده في مكان راقي، بعد كده ما مشيتش، بعد كده فتحت عياده في مكان شعبي، بعد كده الدنيا برضو ضعيفه، بعد كده اشتغلت مع دكتور زميلي برضو تقويم، قعدت بشتغل معاه تقويم بس وبتاع كل ده ايه لحد 2018. في نفس الوقت بقى بالتوازي كنت شغال في التصوير وبكسب جوائز ومسابقات، وبعدين بقيت ادي كورسات لطلبه فنون جميله يجوا لي انا ياخدوا معايا كورسات فوتوشوب انا مره دكتور في الجامعه بتاع فنون جميله جه خد معايا كورس انا. انت فاهم قصدي؟ انا يعني الموضوع كان غريب يعني. فانا كنت يعني كل ما اخد خطوه في الاسنان تكون صعبه وتقيله، وكل ما اخد خطوه انا بالنسبه لي حاسسها بسيطه الاقي الناس بتقف وتسقف لي والناس بتقف تقول لي واو احنا مبهورين بيك جدا، وانا حاسس ان انا ما عملتش حاجه، يعني حاسس ان انا عملت حاجه كده ايه بسيطه قوي، وتلاقي ايه الناس كلها مبهوره. فحسيت ان في حاجه في المنطقه دي. وانا شايف بعيني ناس
يعني فوتوغرافرز وكده شغالين وما شاء الله بيكسبوا اكتر من الدكاتره كمان. يعني الناس اللي هي واصله بقى للهاي اند فوتوغرافي وبتشتغل مع شركات ومع بتاع بيدخلوا. انا كنت بسمع فوتوغرافرز بياخدوا في اليوم 20,000 و25,000 في السيشن يعني فاهم. وفي ناس بتوصل للليفل ده واكتر كمان فاهم. فانا كان في دماغي الحلم ده يعني، هو ده اللي كان في دماغي في فتره من الفترات يعني، ان انا قلت بقى انا هشتغل ب20,000 جنيه في السيشن، وهشتغل مش هقول 30 يوم في الشهر، 20 يوم يا عم، 10 ايام اجازه، ف20 في 20 يعني كده ايه مش عارف 400,000 جنيه في الشهر يا عم، ما تبالغش، قول ايه 100,000 جنيه في الشهر، حلو قوي فاهم كده يعني. بعدين لقيت الموضوع مش كده خالص يعني برضو الموضوع مش سهل يعني. لقيت كل اللي حلمت بيه مش موجود اصلا. ده كانت صدمه يعني. انا بعد ما سبت الاسنان 2018 وداخل بقى سوق التصوير بقى، افكر بقى ان انا ايه، داخل بقى منعش بقى، جالكوا يا ولاد اللذينه بقى، ده انا هكسر لكم الدنيا. جيت لقيت الموضوع برضو السوق بتاع التصوير مش سهل، وفي ناس برضو عامله اسم قبليك بسنين، وفين البورتفوليو بتاعك يا عم انت. البورتفوليو بتاعي كان كله شغل فني وتصوير بقى متاحف ومش عارف وتصوير الطبيعه وما اعرفش ايه، كل ده ما بياكلش عيش. انا عايزين بقى صور مطاعم بقى وبرودكتس وافراح وموديلز وبتاع، انا ما كنتش عامل الحاجات دي. فلقيت برضو نفسي اتكعبلت جامد في التصوير في الاول، قعدت برضو 2 ولا حاجه لحد ما عرفت اعمل اسم في حاجه يعني. ووصلت بقى والحمد لله. تقريبا بعد قد ايه؟ بعد 10 سنين مثلا؟ والله انا اول مره اقدر اقول لك ان انا وصلت فيها لما تخصصت في تصوير الدكاتره والعيادات. فقعدت مثلا من 2019 ل 2000، من 2018 لا من 2019 ل 2020 يعني تقريبا سنه ونص كده. كنت حينما يذكر البيرسونال براندنج للميديكال فيلد كان يذكر احمد عبد المنعم او منعش يعني، فاهم قصدي؟ لسه احمد عبد المنعم بقى. بالظبط. وفعلا انا يعني كنت عامل اسم حلو قوي في الحته دي، والناس والدكاتره كانت بتحبني برضو قوي لان انا دكتور برضو زيهم، ففاهم دماغهم يعني. ايوه. بس جت بقى الكورونا يعني لغتني تماما من الحياه بقى، عارف اللي هو انت ايه انت دكتور وقفلت عيادتك اصلا، عمرك ما تروح تعمل سيشن بقى ولا تصور عيادتك ولا بتاع. فشغلي وقف بقى تماما بقى يعني في الكورونا، قعدت سنه في البيت. بس كانت طبعا كانت فاتحه كان ربنا شايل لك بقى حاجه تانية احسن بكتير. سبحان الله. انا بدات في الاول كنت على قناه التصوير، وكانت برضو ما حدش كان بيتفرج قوي يعني غير انا ومراتي وامي. وبعد كده جت بقى الفرصه بتاعت عمرو شريف دي والقصه بقى كملت زي ما انت عارف. ساعتها بقى بدات. طب اسالك سؤال بقى العكس تماما، ايه اكتر حاجه انت ما عجبتكش في موضوع انك تبقى مشهور على السوشيال ميديا او مشهور عامه؟ او يعني هل في مضايق؟ دايما اي حد كده يقول لك مضايقات، يقول لك تعليقات الناس مش عارف ايه الكلام ده. هل انت في اي حاجه من الحاجات دي بتضايقك، ولا انت يعني متصالح مع كل الحاجات دي يعني، وفاهم ان اي شهرة لازم يبقى ليها حاجات برضو تشيلها؟ اكتر حاجه مضايقاني بص يعني انا مفيش قوي لا يعني مضايقاني مش يعني، ممكن مثلا لو حد بينزل كتير، انا ممكن حاسس مثلا كنت في الاول بحس ان انا متراقب على طول والجو ده، فاهم قصدي؟ وان انا مش براحتي قوي، بس انا اصلا مش شخص بخرج كتير. انا بحب اكتر يعني، انا لما يكون عندي وقت فاضي كده فاهم قصدي، اقعد في البيت اجيب الاكل اللي بحبه واتفرج على حاجه، ده متعتي يعني فاهم. برضو من الحاجات اللي ضايقتك مثلا ان المطاعم عرفتك، ولا انت لسه ما فيش الحته دي؟ لا يقول لك انا مش هتصل اطلب دليفر عشان المطاعم عرفتني خلاص، فهتجيب لي الحاجه بيرفكت وانا مش عاوزها بيرفكت. لا هو انا اول حاجه الحمد لله ان انا اسم الشهره مش هو اسم مش اللي متسجل. بالظبط. وبس. لا انا بالنسبه لي لما بطلب من طلبات، او مثلا لو ممكن مراتي مثلا هي اللي تطلب ساعات يعني. لسه مثلا في حلقات هتنزل برضو يوم الخميس بتاعت البراندات بتاعت السوشيال ميديا دي، صفحات السوشيال ميديا، عملت حلقه تانية، فمراتي هي اللي طلبت الاوردرات كلها يعني، فهم بقى يكتشفوا بعد ما الحلقه تنزل يعني زيهم زي الناس يعني. الموضوع بيضايق فعلا انك تبقى بتعمل حلقه مثلا فيعرف ان انت فود بلوجر او حاجه، فيتوصوا بقى يجيب لك الحاجه مش هي. هي بتضايق ليه؟ لان انت مسؤوليه عليك، انت بالنسبه لك انت كواحد انت تظبط، بس انت فعلا انت دلوقتي بتقول للناس ان الاكل ده جميل وعمال تمدح فيه، ومش ده الحقيقي. فهو ده اللي بتبقى دي المشكله يعني، ان انت خايف ان حد يروح بعديك
وما يجيلوش نفس الاكسبيرينس، فيقول لك يا الناس برضو دلوقتي الدنيا غاليه، فهي ممكن فلوس اللي مطلعها اخر الاسبوع عشان نتفسح بيها يروح يجرب بيها مثلا حاجه مش حقيقيه، فانت بتتضايق. انا ساعات انا بتضايق جدا لما حد يبعت لي كومنت زي ده، بس انا ما ببقاش بايدي يعني. انا ممكن ابقى انا طالب عادي والمطعم مش عارف، وانا حظي كده ان الاكل جه حلو يعني، سبحان الله كان وانا الشيف طالب دليفري يا جماعه يعني، انا اعمل ايه؟ انا ما رحتش قعدت في المطعم ولا وريتهم وشي ولا نزلت جبت بنفسي بالظبط يعني. فوارد، ما انت ساعات انت هات لي مطعم في مصر انت بتطلب منه كل مره بيطلع نفس الكواليتي، بتلاقي مره حلو ومره وحش غصب عن صح. فانا حظي ساعات في حلقه بيطلع حلو، زي ما برضو حظي في حلقات برضو بيطلع الاكل وحش، ويجي المطعم يقول لي ده انت جيت لنا في اسوأ حالاتنا، والله احنا مش كده. فنصيبه كده يعني. انا في مره مطعم جاب لي اسمها ايه الجبنه اللي هي الشيدر السلايس دي، الورقه البلاستيك لازقه في الجبنه. يا ساتر يا رب. فاهم اصلا قصدي؟ كارثه يعني، فاهم الراجل. هل ده نوع من انواع التقديم مثلا بيشاركوا الجمهور معاهم؟ والله الراجل كلمني بعد كده اعتذر جدا وقال لي انت مش متخيل احنا عملنا ايه في المطابخ وبتاع هي بص باد داي، ده كان باد داي وحظهم ان هو جاء في التصوير، فاهم؟ بس انا خلاص انا ما اقدرش ان انا ما اطلعش الكلام ده، لان انا بحاول اعرض. انا بص انا مش من نوع الهدام يعني، انا بحاول ان انا اوصل الرساله والناس هي اللي تحكم، بس ما بقى مش هتلاقيني مثلا في فيديو بقول ايه يا عم القرف ده، انتوا جايبين لي اكل فراخ نيه. فعلا ما بتحاولش اللي انت تقعد بقى تتاجر بالموضوع ده، انت بيجي لك الاوردر غلط فبتقعد تضحك وتقول مش ده اللي انا طالبه وخلاص، فاهم؟ بالظبط. أيوة. وبعدين انا الناس برضو ساعات بتقول لي انت مثلا طيب قوي، انت من حقك ان انت ترجع الاكل. يا عم يا جماعه انا هدفي في الاوردر ده الوحيد ان انا اوريكم الاكسبيرينس عامله ازاي. انا اكيد لو انا طالب اوردر ليا لا هطلب اوردر بالحجم ده، ولا هيبقى رد فعلي كده لو حاجه جت وحشه. لو حاجه جت وحشه اكيد هقف وهتكلمهم واقول لهم يا جماعه ايه اللي انتوا جايبينه ده بتاع. بس انا بيبقى غرض الحلقه بالنسبه لي والاوردر ده كله اللي جاي غرضه بس ان انا اوري الناس المطعم والاكسبيرينس عامله ازاي. حتى لو الاكل جه وحش في الحلقه انا ما ببقاش زعلان، لان انا ببقى انا عايز اوري الناس التجربه كامله، فما ببقاش انا عندي بقى حته ان انا ايه عايز بقى اتخانق مع المطعم واقول له انت جايب لي الاكل وحش ورجع لي الاكل نفس أيوة الكلام برضو في منتجات امازون يعني. انا مثلا لما بيجي لي منتج امازون مستعمل او مستخدم، لو انا مثلا طالبه ليا فعلا بره عن التصوير اكيد هرجعه واعمل كل حاجه، بس انا لو انا جايبه عشان اصور خلاص هو انا بوري الناس اللي حصل، وحتى ما برضاش بعد الحلقه ان انا ارجعه لان انا عملت عليه حلقه. فهو بقى اللي هو كل مره بقى اروح اجيب منتج واعمل عليه حلقه وارجعه، فاهم قصدي؟ فاللي هو مش هينفع، بستحرم يعني. هو ايه بقى ظاهرة الفود بلوجر اللي ظهرت دي يعني؟ ايه بقى اللي حصل كده في الكام سنة الأخيرة كده؟ ظهرت علينا ظاهرة يعني دخلت المجتمع بتاعنا وتوغلت وانتشرت وبقت موجودة في أكتر من مكان يعني، أكتر من حد، وبقت أسلوب دعاية ايه بقى اللي حصل ده؟ ايه الحالة دي بقى؟ عاوزين مننا ايه؟ هو بس انا زيك بالظبط. على سيرة الكلام ده يعني انا ما بعتبرش نفسي فود بلوجر اصلا يعني. ايوه طبعا، ما انا بسألك انت عشان انت مش يعني انا بعتبر نفسي انترتينر. انا بحب اوصف نفسي ان انا انترتينر، بس أيوة. انا ساعات بستخدم الفود كهو المحتوى يعني اللي انا ببني عليه. وحتى لو بتعملوا عمرنا ما شفناك يا منعش مثلا اي مطعم ما بيفتتح فيقول لك النهارده جبنا اليوتيوبر او التيك توكر منعش عشان يجرب المنيو بتاع. ما فيش الكلام ده. هم بيبعتوا لي طبعا كلهم، على فكره كل المطاعم دي بتبعت لي اكيد. انا بس في ايه، عارف انت زمان كنت انت ايه بتبقى في فيديوهات كده مونتاج يجيب لك مثلا المذيعين كلهم بيقولوا نفس الكلام في نفس الوقت، وانت تقعد تقول أيوة. ده واخدين سكريبت والكلام ده. انا يعني انا ما بحبش ابقى في الحته دي، ان انا مثلا الاقي ايه يعني لسه قريب كده شايف فود بلوجر طالع وبعدين ايه بيحاول يعني يستخف بعقول الناس ان ده مش اعلان، ان هو كان طبيعي وراح معرفش فين. مش عايز اقول برضه عشان ما يبقاش الموضوع واضح. بعدين لقيت يعني مبدئيا ما فيش حد طبيعي بيروح يطلب كميه حاجات مالهاش علاقه ببعض ويقول لك انا كده رايح طبيعي. انا بطلب بيتزا مع همبرجر مع حواوشي مع سندوتشات فول وطعميه مع الحلو سكالانس ويقول لك طبيعي يا جماعه. بص هو انا رايح طبيعي. هو في برضه للامانه يعني هو في ناس بتروح وبتدفع وكل حاجه وما بيبقاش اعلان. بس هو الحاجات دي اللي بيكون ايه
يعني في كل الحاجات دي، يعني هو بيجيب الحاجات دي كلها ولا بيجيب سندوتش 2 3 يعني لا فاهم؟ بص، انت دلوقتي عندك حلقه، انا برضه دلوقتي ايه هاخد بس مسار مختلف على اللي كنت بقوله اللي هو الهجومي. انا دلوقتي هدافع في حته صغيره. هو بيكون انت ماشي. عندك حلقه، الحلقه دي ليها مثلا وقت، مثلا وليكن مثلا انت عايز تطلع حلقه 5 دقائق، فانت لو جبت سندوتشين انت الحلقه هتخلص منك في 30 ثانيه. فانت بتكون عايز تفرش محتوى يغطي الحلقه، زائد ان الحلقه دي يعني هو زي اي برنامج تلفزيوني بيبقى فيه المفروض مثلا ايه منتج ومخرج وبتاع. لا، هو السوشيال ميديا انت كل حاجه، فانت اللي ايه، انت المنتج بتصرف منين؟ بتصرف من ايه؟ من الفلوس اللي بتجيلك من الفيديو. فانت بتقيم مثلا انا مثلا ايه، انا هصرف الفلوس دي مثلا هدفع مثلا قرشين وعلى امل ان الفيديو ده يضرب مثلا ويجيب لي 3 قروش. انت فاهم قصدي؟ هي اللعبه كده. فساعات بيبقى في ناس بتصرف من فلوس عشان عاوزين العائد. ايوه بالظبط. ما هي كده، ما هي انا قلتها قبل كده بكل صراحه. قلت لهم يا جماعه انا قناه منعش دي لو انا مش مستفيد منها مش هقدر اكمل فيها، وانا مش طالع كده ان انا اطلع اهزر واضحك الناس وانا بقى قاعد في بيتنا قاعد بشحت. انت فاهم قصدي؟ ما هي مش هتنفع كده. فانا مثلا لما انا بجيب مثلا حاجة انا بس ممكن عشان انا على طبيعتي قوي، فالناس بتتعامل معايا كأن انا مثلا ايه صاحبهم او ابن خالتهم، فيقول لك ايه يا عم اللي انت طالبه ده كله، بس ده كله ده بادجت القناه، مش مصاريف. يعني في ناس بتبعت لي تقول لي خلي مراتك تاخد منك مصروف البيت وبتاع، هي اللي تصرف. فاهم قصدي؟ انت بتصعب علينا على اللي انت بتصرفه ده. ايوه بس انا في الاخر حد يوقفه يا جماعه. بس انا في الاخر يعني انا ايه ممكن انا مثلا ما بكسبش كتير زي مثلا حد بيطلع مثلا يعمل محتوى يقعد يتريق على الناس مثلا، فهو ما بيدفعش جنيه وبيدخل، انما انا مثلا بصرف على المحتوى فبصرف كتير عشان ادي للناس حاجه حلوه، عشان الناس مثلا تبقى عارفه المطعم ده مثلا حلو فعلا ولا لا، فبصرف جامد على المحتوى. وبس اكيد مستني العائد بقى من اللي انا بعمله ده. فرجوعا للفود بلوجرز، ففي ناس فعلا، لا في ناس فعلا بتروح تطلب كذا حاجة عادي وبتبقى حقيقية وتقول رأيها فعلا. وفي ناس بتبقى لا هي يعني هي بتاكل ببلاش واخدة فلوس وطلع بتقول على كل حاجة حلوة، فبيبقى الموضوع مستفز وفي استخفاف يعني بالعقول. هل الموضوع مفيد يعني وخلينا برضو نسأل أسئلة ايه عميقة شوية. هل الموضوع مفيد لدرجة انك تلاقي شيفات قامات كبيرة في البلد المفروض، وتلاقي ممثلين سابوا التمثيل واتجهوا ان هم يبقى حاجة زي كده؟ يعني هل الموضوع مفيد للدرجة دي؟ اكيد لو مش مفيد ما كانوش عملوا كده. لا اكيد السوشيال ميديا والمنصات اللي موجودة وبالذات لو انت حد اوريدي يعني مشهور وعندك فيوز وبتاع، اكيد الموضوع لا بيبقى مجد يعني اكيد. وبعدين هو بيبقى لا هي الموضوع ما اقدرش يعني عايز اقول اجمل الاجابه شويه، بس لا هي فعلا الموضوع بيبقى مجدي لو انت وصلت لستيج معينه. لا انت بتبقى يعني مستريح جدا يعني، والدنيا بتبقى حلوه قوي يعني. طب انت شايف ان فكره الفود بلوجر دي بدا يتحول ان هو من كتر ما بقى الناس بقى يتعامل مع الموضوع كانه اعلان، بدا يتحول ان هو ما بقاش يفيد الجمهور على قد ما بقى يفيد يعني اصحاب المطاعم واصحاب البراندات وكده؟ يعني الفكره الاساسيه ان هو المفروض انت بتيجي يعني تفيدني، ان انت بتاخد التجربه بدلا عني وبتقول لي الصح من الغلط وخلاص تمام، وانا في الباقي. انا بصنف الناس بشكل عام على السوشيال ميديا نوعين. في حد عايز يطلع اكبر قدر من المكاسب ولا يعني الجمهور ده لا يعني ليه شيء غير ان هو مجرد ارقام. يعني انا ارقام وكده كده الناس مختلفة وكبيرة جدا وعندك أطفال وبتاع، فأيا كان المحتوى مهما كان سطحي وبتستخف بالناس هتلاقي الناس اللي بتتفرج برضو وبتشوفك وبتكسبك فلوس. فاهم قصدي؟ وفي ناس فعلا بتبقى هي من جواها فعلا هي عايزة تفيد الناس وشايفة في الناس دي أمها وأخوها وأختها، واللي هو حد رايح يشتري فعلا بعديك وبتتقي ربنا في البتاع. فاهم قصدي؟ للأسف دول مش كتير. فاهم قصدي؟ هو أنا يعني انا كواحد دلوقتي بره عن ان انا بعمل محتوى كده، انا لما وانا قاعد على النت كده بقعد اتفرج انا بتضايق وببقى عارف ان يعني الموضوع باين ان انت داخل عمال بتشتغلنا ان ده مش اعلان. طب انت شايف يعني الصح بتاعها ايه؟ هل شايف ان الفود بلوجر ده المفروض يبقى عنده مصداقيه مع الناس، اللي هو يا جماعه انا ده اعلان ودي التجربه بتاعتي الشخصيه انا، ولو انت جات لك تجربه غيرها يعني ليك الحكم برضو؟
يعني شايف والله بص، انا الصراحه هتبقى انا كويسه، والناس يعني خلاص يا عم ده رزقك برضو، ده شغلك وده حاجه خلاص يعني انت بقيت مكمل فيها وكفايه ان انت قلت لنا. بص يعني انا هقول لك حاجه شهادتي مجروحه فيها، بس عمرو شريف مثلا من الناس اللي بتظبط الموضوع ده كويس جدا. هو امم. اصلا ما بيعملش اعلان غير لمكان هو اوريدي المكان ما حدش مختلف عليه، المكان فعلا جامد، وعمرو امم. نفسه يكون اصلا بيحب المكان ده، وبيروح بقى بيبقى باين بقى، يعني بيبقى في حته بقى ان انت ايه، مش لازم اقول يعني لما انت تروح تدخل روح المحل وتدخل وتصور في المطبخ وتصور في المصنع وتصور في عند صح. تلاجة اه. الجزارة وتلاجة اللحمة، سواء اه. كتبت على الفيديو او هو عمرو بيكتب، بس سواء كتبت او ما كتبتش ما هي باينه يعني، ما اكيد كل ده انت ما عملتش كل ده وصاحب المحل ما يعرفش يعني، فاهم؟ الناس برضو يعني اي. الموضوع واضح يعني، فاهم؟ فانا شايف ان عمرو من الناس اللي بتظبط الموضوع، وحتى لما بيكون حاجه زي كده بيحاول ما يعملش ريفيو، يعني يبقى الموضوع امم. اكتر زي برزنتيشن للمكان صح. اه. وعرض بيعرضوا. للسندوتشات ايوه. ايوه اه اللي فعلا. هو بوري الناس كل حاجه كده، فيو عام عن المكان والبروسيس وايه اللي بيحصل ورا الكواليس وبتاع، وخلاص ما هو عمرو بيعرف يظبطها حلو قوي صراحه، وانا فعلا ده بحييه. ده يبقى مفيد اكتر، وبيعمل حاجه مختلفه مش كل الناس بتعملها. كل الناس بتطلع تجرب الاكل وتقول قد ايه ده جوسي وقد ايه الصوصات عندهم بالظبط. مختلفه. بس هو بيعرف بقى حاجه تانية خالص، حتى لو هو اعلان بس بيعملوا اعلان بطريقه حتى حلوه انها تتشاف. صحيح، صح. انا بالنسبه صح. لي بقى نفسي ان انا اعمل بزنس امم. بره اصلا عن حته الريفيو دي، لان انا زي ما بقول لك انا مش فيد ريفيور اصلا، فانا امم. انا حاسس ان عندي باك جراوند حلوه في التصوير وفي الفيديو وفي الاضاءه وفي الكونتنت كريشن، فعايز اعمل كورسات. يعني عايز امم. ارجع تاني لقناه منعش، هي اسمها منعم استوديو بس انا خليتها منعش استوديو عشان تبقى ماتشنج بقى كله مع بعضه. صح. اه. ف براند خلاص بقى، براند منعش ده. اه الحمد لله. فعايز ارجع تاني كده بمحتوى ان انا مثلا تيبس وتريكس عن الكونتنت كريشن وعن التصوير وكده، وبعدين ان شاء الله ايه اعمل كورسات بقى للناس اللي عايزه تتعمق اكتر في الموضوع يعني خلاص وتتعلم اكتر يعني. الموضوع ده قائم، يعني موضوع الكورسات ده. والله قائم فعلا. انا بس الفتره دي بجهز كده مفاجاه يعني، ممكن تبقى حصريا عندك في يا خبر ابيض، يا خبر ابيض. ده حاجه بقى حصريه بقى لمستمعينا. ايوه اختص... اختصنا بيها احنا بس. يعني انا مش هقولها بالظبط بس هلمح كده من بعيد وانت الناس هتفهم يعني. يعني حاجه كده فاهم حاجه كده. انا طبعا كل الفتره اللي فاتت دي كل اللي انا حققته ده يعني من اوضه واحده في البيت من حيطه واحده، يعني كل اللي انا حققته ده طبعا من كلب واحد. بالظبط. فانا عايز شويه ان انا ايه يعني ما زهقت بقى، عايز ايه يعني ابدع اكتر، يبقى عندي مساحه اكتر يعني ان انا ايه. سيب الناس بقى ايه تتوقع بقى، يعني ايه بس استوديو كده. مثلا جديد بقى حاجه كده. لا حول ولا قوه الا بالله. ما قلتش كده. ان شاء الله يعني بجهز حاجه، هي حاجه على صغير يعني، مش حاجه بقى جو اللي هو عملت شقه ب 2 مليون جنيه والكلام ده، لا مفيش الكلام ده خالص. جبت فيلا يا جماعه. لا هنصور لا مفيش، لا مفيش فيلا وبولو الكلام ده، لا إيه بس ايه يعني مكان يبقى فيه كذا لوكيشن كده وخلاص بقى، احنا كده بنحرق خلاص مش هقول حاجه. لا خلاص بقى خلاص، يعني هي حاجه كده، هي حاجه صغيره كده، ويعني ان شاء الله بس هتعجب الناس، واي حاجه كده كده هتعجب الناس. هو ان شاء الله. ان شاء الله. يعني احنا مش عاوزين نطول عليك، ويعني مع اننا والله اكيد نفسنا الحلقات تكتر اكتر من كده، والساعات تكتر لحد يعني ما تشبعش منه والله منى شو. يعني اصلا حاجه ولا في الخيال ان انا ببقى لسه اتفرج على فيديو ليك امبارح ولا اول امبارح والنهارده اسجل معاك حلقه، فانا مبسوط الصراحه باللي انا اللي انا فيه ده. يا باشا، ده شرف ليا والله وانا الوقت عدى اصلا ما حسيتش، احنا بقالنا دلوقتي ساعه الا ربع هو اه. قدامي على الريكورد. يعني فاهم الموضوع والله. وانت ما شاء الله عليك بجد محاور شاطر، ربنا يخليك والله. وطلعت مني حاجات يعني حلوه مش ربنا ايه. يخليك. ما هي دي بقى حاجات بقى انت كنتش جاي تقولها، بس برضه طلعتها لنا حصريه بقى. انا سايب نفسي ليك كده وما شاء الله، لا يعني دي قلنا كلام حلو. حبيبي يا منى شو، اكيد دي بقى مش الزياره الاخيره، ودي هتبقى اكيد بس لسه في البدايه بقى، وفي حاجات جايه بقى، ونطلع بقى هنا هيبقى اول بودكاست نعمل فيه ريفيو للمطاعم. شوف بقى دي فكره بقى برضه، حاجات كده ايه معلنها برضه معاك. يلا بينا. يبقى اول محتوى صوتي تدوق بس. ايه SMR ولا حاجه. حبيبي يا منى، يا حبيبي. رب تكون انبسطت، وبكده نكون وصلنا لاخر البودكاست بتاعنا. يا رب يكون عجبكم، ويا رب تكونوا مبسوطين، واستنونا الحلقه الجايه من البودكاست بتاعنا.